اش داكشي تما؟ مزيان. ها؟ ها في الكوزينه، راني محشي في الكوزينه. صافي هو هذاك. تسمعني؟ تسمعك بخير. لاباس الحمد لله، كثير لاباس عليك. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. كي داير الامور؟ كي الوالدين لاباس عليهم؟ كلشي لاباس الحمد لله. باغا تزوجي؟ باغا نتزوج. اشنو سميتك؟ فدوى. فدوى. فدوى ياك؟ فدوى. فدوى شحال في عمرك؟ 26. فدوى 26 سنه. فين ساكنه فدوى؟ بولونيا. بولونيا. شنو كدير في الحياه؟ خدامة في logistica magazziniera. المهم خدامه. انت مزوجه؟ مطلقة وعندي وليد. ها؟ مطلقة وعندي وليد. واش دايره شي حاجه في لسانك ولا؟ اه اه. اش طاق ما لسانك؟ ها؟ الله ودير اش ما داير؟ دايرة لسانك دايرة. ما دايره فلتر، ما دايره والو. لسانك دايره فيه شي حاجه؟ لا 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 لا، وتقول. خدامه الحمد لله، مزوجه مطلقه، عندك الاولاد؟ واحد. ها؟ واحد. واحد. شحال في عمره تبارك الله؟ 7 سنين. 7 سنين، الله يصلحو لك. امين يا ربي امين. وياك ما مبليه؟ لا وتقول. الحمد لله. الحمد لله. صليت الصلاه ديالك ولا؟ مرحبا. مزيان. وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 30 و 35. ما بين 30 و 35 عام. والمواصفات ديال هاد الراجل؟ يكون عنده الوراق. ضروري اياه. خدام داخل سوق راسو دريويش. صافي. ما كيتصنتش لهضرة الوالدين الا يداروا معانا. كيفاش ما يتسمى تهضرش الوالدين؟ زعما ماشي يدخلوا بيناتنا، فهمتي؟ يبقاو بعاد. تشارقي انت وياه، تشارقوا وياك، ما عندهاش. ماشي مشكل، ماشي مشكل، خدامة انا خدامة. واخا. معنا فدوى 26 سنه، ساكنه في بولونيا، خدامه، مزوجه مطلقه، عندها وليد عنده 7 سنين، ما عندها تابليه، كتصلي مره مره بحال سائر الناس، الله يهديه مخلق. وبغات شي ولد الناس من 30 عام حتى ل 35 عام، يكون طبعا بوراقي، ما باغاش شي واحد الاوراق، وقرارها يحترم، ويكون ولد الناس معقول طبيعه الحال. في ساكن؟ مزيان. مدريد اسبانيا. طاليان. مدريد. اش كتخبط تما؟ اش الكيسه اللي كتخبط؟ نزلت عليه التليفون. دور. هيا انا مزيان. هذاك راس l'avocat، دور الكاميرا. وفقي، هيا انا معاك. اش داكشي تما؟ مزيان. ها في الكوزينه، راني محشي في الكوزينه. يفرو عليه. واش كتسمعني ولا اش داكشي؟ كنسمعك كنسمعك. واش كتسمعني؟ ما كنسمعكش. وكنسمعك. كتسمعني انت تاي؟ اش سير اخ الله يرحم الوالدين. شكون اللي عنده من 30 عام ل 35 عام؟ وش هاد السيده هذه بغى يتزوج بها على سنه الله ورسوله. نقرا ال commentaire. ما تقراي ما والو، خلينا نهدى نهدى. سلام. السلام عليكم فقيه خويا عماد، لاباس؟ شحال في عمرك اولي؟ 33. تاع كاميرا. صيفطها لي. صيفطها لك. السلام خويا عماد، لاباس عليك؟ شحال في عمرك؟ 33 سنة. هاي الكاميرا ما عجباتك هذه؟ دير صبعك، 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 لا. العذراء، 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 العذراء. مزيان يا عماد. عماد، عماد. عماد، عماد. فقيه. عماد، عماد. والله ما عرفت سميتك واش عماد. اشو سميتك؟ سمير. الهضرة كتعاود. عاود، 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 شي حاجه. واش غادي ندير؟ هضري. انا كنهضر. هضر، حيد الميكرو. مزيان. الو. لا. دروك. عاود. لا خويا، اسمح لينا، الصوت كيتعاود. او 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 شكون اللي عنده من 30 عام ل 35 عام باغي يتزوج بهذه السيده، ساكنة في الطاليان، في دوا، 26 عام، مزوجه ومطلقة وعندها وليد عنده 7 سنين؟ اجي نشوفوا هذا السيد هذا. يا ربي، يا ربي، يا ربي. يا رب، يا رب. طلع اخويا، طلع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ساكن اخويا؟ مغرب. نعم. السلام عليكم. هذا داير الميريك. السلام عليكم، السلام عليكم. اجي انت هنا، غنبلوكيك. طرق، تسد الميكرو، ما تهضرش، ما تبانش ال bloc. شكون اللي عنده من 30 عام حتى ل 35 عام؟ عارف لك. الله يحفظك، حيد، حيد prise، غيضر يتحرقك. صافي، فين ساكن اخويا؟ انا عايش في دبي. دبي. دبي ماشي مشكل. كنخدم في طيارة الامارات. اماراتيه؟ اييه، في terminal 3. اش كدير تما؟ اش كدير في الطياره؟ responsable bagagiste في l'aéroport نيت. ماشي ما كطيرش؟ لا، ما كنطيرش، فتش هذيك ال niveau ديال cabin crew، نزلت l'aéroport. دابا انت grade اكثر من اللي كطيروا. من 2015 وانا في دبي. تبارك تبارك الله. الله. ومغربي؟ اييه، مغربي. منين في المغرب؟ من كازا. انا كازاويه. تحياتي اخويا، مرحبا. خليني تنكمل معاه. اسمح لي. خليك، الوالدي ما تطلعهاش ليا. صافي. شو سميتك اخويا؟ ناخذ سميتي عنه. محسن. ها؟ سميتي محسن. محسن، شحال في عمرك؟ 33 عام. 33. 92 11 11. خليك فيك، فين غادي؟ خليك في الضوء. ناخذ الماء، ناخذ الماء حدا ولدي. ها؟ بغا نخرج للشارع زعما هكا. لا لا، خليك، خليك. انت فين أنا كاين؟ الماء. فين؟ في الدار؟ دابا يلا مريح. فين مريح؟ انا كنستعمل الشيشه، علاش خرجت برا. شوف، واش تكون زوين لداخل، واش تا من غير الشيشة شي حاجة اخرى؟ لا لا، كنتريني، ما كندير حتى حاجة اخرى. الله يهديه، قول الفقيه الله يهديه، توبه توبه. امين. ما بغيتيش تسكتي، ياك؟ لا والو، تقول ها ها. عاك هادشي صافي. كنشي الصافي. لا، الشيشة راه مزيانه، واخا زيد، ماشي مشكل. قول لي فايت مزوج؟ اييه. عندك الاولاد؟ بنيه. بنيه. هي راه مزوجه مطلقه. ما عنديش مشكل انا، هذيك حاجة مجوجه ومطلقه، علاش انا طلعت؟ على زعما بغيتها مطلقه. ما بقاوش دابا اللي باغيني ولات باغا هذيك ديال راني تزوجت وطلقت وصافي. حدثت واحد ال période ما بقيتش كنفكر كاع في الجواز، تا غادي يوم كنكبروا، فهمتي؟ من ما تخلي هادشي كاع اللي كدير فيه انت في حياتك. بنيتي انا هازله النفقة ديالها، كنصيفط لها في كل شهر وصافي. انت راك عارف زعما كاين الفقيه، راك ولد البلاد، راك فاهم كلشي. بناتي ما بقاوش يتزوجوا، فهمتي؟ واخا، و هاد السيدة انت باغيها؟ علاش فاهمنا، علاش لا؟ راه هضر معاها. السلام عليكم. عليكم السلام اختي. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، الله يطول لنا عمرك. شنو هو المتطلبات ديالك؟ تكون ولد الناس وما الحمد لله. المهم ولدي قالت لي يا مامي لا تزوجتي راه نربيه انا، ولكن راك عارف الكبده صعيبة يعني فين ما مشيت. انا ما عنديش المشكل في ولدك. كيفاش تكوني انت فهمتي محترمه تقدريني، ما عنديش هادشي ضروري. كيف ما ولدك كيف ما بنتي، انا فاش غتجي عندي مرة في la semaine ولا OK. فين. ما يمشيش الحرام. ما هادشي علاش انا بغيت نتزوج، فهمتي، حيت هنا في دبي راك عارفه كلشي موجود، ولكن انا ما عنديش مع الطريق، فهمتي، تالي راسي تهرس. هادشي علاش انايا. شنو اللي تبغي مازال تعرفي عليه؟ بنتك معاك ياك؟ كاينه معاك؟ معايا، ماشي كنجيبها لي الوالده. فاش كنبغي نشوف بنتي كتجي نصيفط الوالده، كنجيبها هي وبنتي. فين تعرفوا حسن؟ شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ الشروط ديالك شنو هما؟ انا بقى ما عنديش شي شروط. اللي انا الشروط اللي قلت لها، كيف ما انا السيدة تكون تخاف الله وصافي، فهمتي، هذه هي اهم حاجة عندي في حياتي، ما عندي حتى حاجة اخرى من غير هادشي. وانت فهمتي؟ فهمتوا. راه نتمنى يكون وصل ال message ديالي باش قلت لها تخاف الله، راه لا، ماشي تشوفني ما دايرة الزيف تقول هادي. شوفي شوف، انا ما كنحكمش على الزيف والجلابه والخمار، هذاك الشيء الهداية ديال الله سبحانه، من بعد تقدر تبغي ديري، انا ما نفرضش عليك. ان شاء الله. هذه هي الاهم حاجة عندي انا، تكوني تخافي الله. هذه نقدر نقول لك. شوفي انت شنو اللي المتطلبات ديالك وانا قدامك، زعما كنجاوبك sur place، ما كاينش مشكل. وانت شنو هي الشروط ديالك اختي؟ تفضلي. غتخليني نخدم؟ لا، ما عنديش مشكل في الخدمه، انا قاد بك، فهمتي، من ناحية من جهتي انا قاد بك. بغيتي تخدمي على راسك داك الشيء كيبقى ديالك. ضروري. ما عنديش مشكل في الخدمة ولا ضد داك الشيء اللي كيقول لك لا المراة تبقى في الدار. المراة بغات تخدم على راسها، تاخذ داك الشيء اللي تقدر هي تبغي شي حاجة ما تقولهاش لي انا وتبغى راسها ديرها، فهمتي. اما من ناحية الخدمة انا قاد بك، قاد نعيشك. الحمد لله. واحد الدقيقه، انت في دبي وهي في الطاليان، فين غتعيش؟ انا ما عنديش مشكل، انا كنطلع l'Europe، هي فين باغا تستقر، لا قادرة تستقر معايا انا في دبي ما عنديش مشكل. اشنو بغيت تعيش في برج خليفة؟ تقدر تستقر في الطاليان؟ ماشي برج خليفة اللي يكذبوا عليك يقولوا لك برج خليفة. برج خليفة كيسكنوا فيه دوك الناس اللي لا، دبي معروف برج خليفة، فهمتي، على الرمز ديالها. اما الناس راه كتسكن بعيد من دبي، ساكن في بلاصة راقية، ما ساكنش في بلاصة فاهم غير. لا، ما كاينش دابا هادشي. شوف دابا هي واش انت يعني مستعدة تعيشي معها في دبي؟ نجربوا نشوفوا بعدا. دابا شوف، كيفاش تجربي؟ واش انت عندك قناعة تعيشي في بلاصة اخرى من غير الطاليان؟ الا لقيت راحتي معاه وبغيتو كلشي راه غنبدل حياتي. بغيتي 60 درجه. واخا، وشنو هما الشروط ديالك؟ قوليهم من هنا. انسان كيتهلا فيا وما يتكرفصش في ولدي، صافي. انا ولدك يكون ولدي، ما عنديش مشكل، غير ماشي عندي شي شروط. دابا كلشي راني صيفط لك demande اختي هي كلشي عندك. بلاتي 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 بلاتي، راه هو اللي كي عاد demande درتيها عاد زدتي شي درتيها. لا سير. ايوا مع لا، انا نتسناك اش تقول. لا لا لا، اسمح لي، عرفتي علاش نبالك بحال مكا؟ حيت مازال فهمتي كنحشم، ماشي نبان لك فهمتي سخنت، حنا كيتحمروا، ماشي من هذاك النوع اللي ما كنحشمش ولا. لا لا، شوف، باين انت انسان طيب صراحة، باين الله يحفظك. الخصوصيات ديالي يعرفهم كلشي، فهمتي، هادشي علاش قلت لك بحال ما هو. انت باين انسان الله يعمر لك الدار. حنا ما كنهضروش في الخصوصيات، حنا كنهضروا غير داكشي اللي هو واضح من الاول، فهمتي، باش هي ما تضيعش لك وقتك وانت ما تضيعش لك وقتك. انا دويت معاك بحال ما كنكذبش عليك، ما تعرف راسنا حنا كندوي معاك دابا غدا نلقاو مليوحين في شي بلاصة. باينة. مليوحين هذه راه من ال départ نقول لك غتلاح. هذه باينة. بس live فيه 9200 فيه بلاد، راه باينة، راه الناس ما تشدهمش. واش انت كتفرج مثلا، واش عباد الله الناس في السينما كيقول لهم ما تصوروش داك الفيلم، خليوه، خصو ديال السينما خصو يبقى داكشي secret، لان الناس باش تجي تتفرج تخلص فلوس وتخلص. وكيجيك ملي كيجيك واحد كيدير ليه طرق فيلم. ويلوحوه في اليوتيوب. واش هذا ماشي معقد؟ بصح بنادم كيكون مريض نفساني. يعني واش غدير لهم؟ ودابا بحال دابا اش غتكون اللي غتشد داك الصحابة تقول لها ما تلوحش ولا تشد ولا راه بالله. طيب طالع راه، ولكن الحمد لله يكفي ان الانسان طالع في واحد البرنامج ما فيه لا سبان لا تخسر الهضرة لا شوهه لا والو. لا. الانسان طالع لا ولد حلال، صافي هادشي اللي كاين. انت بغيتي هاد السيدة مع المعقول. كون ما باغيش ناوي مع المعقول ما غنطلعش معاك في ال live اخويا فقيه. ايوا شوف، قال لها abonner معاها. راني صيفط لها abonner. لا قول لي قبل ما نقولها دير لها abonner، ديري لي تاتي abonner. درتنا abonner. لا لا، الله يسهل عليك. شكرا. سلام.